الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا ولا ملجأ منك إلا إليك، نستغفرك ونتوب إليك، ونؤمن بك ونتوكل عليك. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اجعلنا هداة مهتدين، لا ضالين ولا مضلين. اللهم اهدنا ويسر الهدى إلينا، وأعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك مطواعين، لك رهابين، إليك منيبين تائبين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، صغيرها وكبيرها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم كما سترت علينا، اللهم فاغفر لنا يا غفور، وارحمنا يا رحيم، وتب علينا يا تواب، واهدنا يا هادي، وهب لنا رحمة يا وهاب، وافتح علينا يا فتاح. اللهم يا فتاح، افتح لنا المغلقات من أبواب الخير والبركة والتوفيق. اللهم احفظنا يا حفيظ، وسلمنا يا سلام، وأمنا من عذابك يا مؤمن. اللهم ارزقنا التواضع يا متكبر. اللهم أعزنا يا عزيز. اللهم ارفع ذكرنا يا علي. اللهم يا عظيم، اجعلنا عندك من العظماء. اللهم يا حليم، احلم علينا يا حليم، اغفر لنا يا غفور، جملنا بسترك يا جميل، جملنا بسترك يا جميل، وسع أرزاقنا يا رزاق. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى كلها وصفاتك العلى كلها، أن ترضى عنا، وأن ترضى عن والدينا، وأن ترضهم علينا يا رب العالمين. اللهم إن قصرت أعمالنا، اللهم فظننا فيك جميل، اللهم فظننا فيك جميل، بلغنا أعالي الدرجات بصحبة خير البريات يا رب
الأرض والسماوات سبحانك ما أجملك سبحانك ما أكرمك سبحانك ما أعظمك سبحانك ما أحلمك سبحانك سبحانك ما قدرناك حق قدرك ولا ذكرناك حق ذكرك ولا شكرناك حق شكرك يا الله اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك اللهم أنت ربنا ونحن عبيدك تعلم ضعفنا تعلم قلة حيلتنا لو شئت لخلقتنا ملائكة معصومين ولكنك جبلتنا على الزلل وفتحت لنا بابا واسعا من المغفرة والتوبة اللهم تجاوز عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا فاعف عنا يا الله اللهم فاعف عنا يا الله ثبتنا على دينك يا الله اقبل منا يا الله أعلي ذكرنا عندك يا الله يا الله يا الله اللهم منا المبتلى اللهم منا المريض ومنا الفقير ومنا الغريب كلنا جئنا إلى بيتك أصحاب حوائج فقراء على بابك يا الله فقراء على بابك يا الله وأنت ربنا الكريم أنت ربنا الكريم عودتنا على الجميل اللهم فأعط كل واحد منا سؤله اللهم أعط كل واحد منا سؤله اللهم أعط كل واحد منا سؤله من خير الدنيا وخير الآخرة يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين أنت أعلم بالخير منا أنت أعلم بالخير منا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم لنا إخوة في الأسر ذاقوا العذاب والظلم والقهر اللهم فرج عن أسرانا اللهم فرج عن أسرانا اللهم ردهم إلينا سالمين غانمين عن قريب يا رب العالمين اللهم